هذه اللقطة بين زرقان وعمورة كانت أجمل لقطة في مباراة أمس أمام زيمبابوي. بعد خروج بن ناصر اللي كان يحمل شارة القيادة، عطاها لزرقان باش يعطيها لعمورة. عمورة كي شدها حسبت له باللي راح يمدها لزرقان، بصح قال له زرقان هذه ليك انت، قال له انت راح تكون capitaine d'équipe في واش بقى من المباراة. اللقطة ما كانش كامل يستنى فيها عموره. بكل صراحة راه افضل لاعب في المنتخب الوطني، ما تقول لي لا محرز، ما تقول لي لا مازا، ما تقول لي حتى joueur واحد اخر. la différence اللي راه يدير فيها والجودة الفنية تاعو في المنتخب الوطني حاليا لا تضاهيها اي جوده للاعب اخر. ما كان حتى joueur في l'équipe nationale حاليا راه افضل من محمد الامين عموره. حتى انه بالنسبة لي الجائزة تاع la Gazette de Fnac هذيك اللي مدوها رامي بن سبعيني، كنت نشوف باللي محمد الامين عموره يستحق. سيد هداف تصفية كاس العالم ب10 اهداف. على بالك باللي هذا اللاعب اعطي له بالون وراح يماركي لك بكل سهوله، وراح كل ماتش تكون عنده، الا ما كانش عنده هدف راح تكون عنده تمريره حاسمة. ان شاء الله مزيد من التالق، وان شاء الله يزيدوا يظهروا des joueurs كما هو باش المنتخب الوطني يولي اقوى ويكون قادر على جلب المزيد من التتويجات.